الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين. إخواني وأبنائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم هو محبب إلى نفسي أن ألتقي بكم في العشر الأواخر من رمضان، جريا على عادتنا المعهودة في كل رمضان، مكررا تهنئتي لكم بهذا الشهر الفضيل وبدخول العشر الأواخر منه، مبتهلا إلى المولى تعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا، وأن يجعل ذلك خالصا لوجه الكريم وابتغاء مرضاته، وأن يعيده على وطننا وشعبنا العزيز وعلى الأمتين العربية والإسلامية بوافر الخير واليمن والبركات. إخواني وأبنائي، لقد من المولى تبارك وتعالى على أمة الإسلام بمواسم الخيرات، وخص شهر رمضان بالفضل والبركات، وجعله شهر تزيد فيه الطاعات وتضاعف فيه الحسنات، ففيه تسمو النفوس وتعلو الهمم للاستزادة من فعل الخيرات وصلة الأرحام والإقبال على كتاب الله تعالى، فهو شهر القرآن تلاوة وتدبرا والتزاما بأحكامه قولا وعملا. فحري أن يكون هذا الشهر الكريم نقطة تحول نحو تعزيز الائتلاف والترابط وتوحيد الكلمة وتوثيق عرى المحبة والتواد، ونبذ الفتن والفرقة والاختلاف بين أبناء المجتمع. إن على الجميع أن يدرك ما يحدث حولنا من متغيرات ومخاطر، وأن يستشعر طبيعة الظروف والأوضاع الراهنة التي تستوجب أخذ الحيطة والحذر والتصدي لها حماية لوطننا العزيز وحفاظا عليه، ولن يتأتى ذلك إلا بالتكاتف والتلاحم والوقوف في وجه كل من يحاول إثارة النعرات وتهديد الوحدة الوطنية والنسيج الاجتماعي للوطن العزيز. لقد أسهمت الممارسات السياسية الخاطئة التي انتهجها البعض في عرقلة عملية التنمية في البلاد، وأعاقت تنفيذ الإصلاح والتطوير المنشود، وشتت الجهود وصرفت الأنظار عن التركيز في توجيه الطاقات لبناء الوطن وتنميته، مما أدى إلى قلق وإحباط المواطنين. إن استمرار هذا النهج لن نسمح به، وسنعمل جميعا على بث روح الأمل والتفاؤل واستنهاض الهمم والعزم على دفع مسيرة التنمية نحو إنجاز الأهداف المنشودة. إخواني وأبنائي، وطننا أمانة في أعناقنا، وصنع مستقبله والحفاظ عليه مسؤوليتنا جميعا، ولن يتحقق ذلك إلا بالإخلاص والوفاء له، وبالعمل الدؤوب والمخلص للرقي به وتقدمه. وإنني إخواني وأبنائي المواطنين لعلى ثقة إنكم خير عون لي على ذلك. إننا لنتطلع جميعا بكل أمل وثقة إلى أبنائنا، فهم أقلى ما نملك من ثروة وأفضل استثمار، وعلينا تنمية قدراتهم ومهاراتهم وصقل مواهبهم وتحفيزهم على المزيد من العطاء والمشاركة
في تنمية الوطن، فهم صناع المستقبل وأساس أي تنمية. كما أن علينا تقويم مؤسساتنا التعليمية بتطوير نظامنا التعليمي ليتماشى مع متطلبات هذا العصر. وأملنا كبير في أن تتحول الطاقات البشرية التي يزخر بها مجتمعنا إلى طاقات ذات إنجاز حضاري تستفيد من مناهل العلم والتحصيل العلم لبناء عقول قادرة على العطاء والإبداع. إخواني وأبنائي، نحمد الله تعالى أننا نعيش في دولة دستور ومؤسسات تحصنها قوانين وأنظمة لضمان حياة كريمة لكل فرد في المجتمع. وإننا نجدد ونؤكد الإشادة وبكل اعتزاز بالسلطة القضائية واستغلالها التام. كما إننا لن نمكن لكائن من كان بالمساس أو العبث في وحدتنا الوطنية أو نسيجنا الاجتماعي. وعلى الجميع احترام القوانين التي ارتضيناها لأنفسنا وشرعناها لحفظ الحقوق وبيان الواجبات، مؤكدين بأن القانون سيطبق على الجميع سواسية بكل حزم وصرامة ودون استثناء. فأمن الوطن وسلامته أمر هو فوق كل اعتبار. علينا أن نستذكر بالشكر والثناء للنعم التي أنعم الله بها على وطننا، وما هيأه لنا من أمن واستقرار وطمأنينة، وما تكرم به علينا من رخاء ورغد عيش، وما أفاء علينا من مشاعر الأخوة والمودة والتواصل. إخواني وأبنائي، إذا كانت حرية الكلمة والرأي من جميع منابعها التقليدية والحديثة مكفولة، فإن ذلك لا يعني استخدامها بشكل سيء يبث الفتنة ويمس ثوابت وحدتنا الوطنية ويمزق نسيجها الصلب الذي بناه الآباء والأجداد. أقولها مرة أخرى: إذا كانت حرية الكلمة والرأي من جميع منابعها التقليدية والحديثة مكفولة، فإن ذلك لا يعني استخدامها بشكل سيء يبث الفتنة ويمس ثوابت وحدتنا الوطنية ويمزق نسيجها الصلب الذي بناه الآباء والأجداد. كما أدعو وسائل الإعلام المختلفة المقروءة والمسموعة والمرئية الحفاظ على وحدة الصف وتعزيز الروح الوطنية ومراعاة مصلحة الكويت العليا لدى تناولها للقضايا المحلية والإقليمية والدولية، وأن يتقوا الله في وطنهم. إخواني وأبنائي، إن عالمنا الإسلامي يشهد واقعا مؤلما يتطلب منا نحن المسلمون الوقوف صفا واحدا لمواجهة تحدياته، وكلنا يتابع ما يمر به الشعب السوري الشقيق من مآسي وما يعانيه من مصائب وآلام نتيجة سقوط عشرات آلاف من الضحايا والمصابين، وهو أحوج ما يكون له تقديم العون والمساعدة. وقد سارعت الكويت حكومة وشعبا منذ اندلاع الأحداث إلى تنظيم حملات إغاثة للشعب السوري المنكوب، ولا تزال حملات التبرع تدعو وتناشد إلى تقديم المزيد من العون والإغاثة. كما أن ما يتعرض له المسلمون في بورما من عمليات غير إنسانية
من اضطهاد وقتل وتعذيب وتهجير، يتطلب منا كمجتمع إنساني ودولي الوقوف بجانبهم وتقديم كل عون ومساعدة لتجاوز محنتهم. إخواني وأبنائي، نعيش في ظل هذه الليالي المباركة من العشر الأواخر التي خصها المولى تعالى بليلة القدر، التي أنزل فيها القرآن الكريم وأجزل فيها الأجر والثواب، سائلين المولى عز وجل أن يجعلنا ممن يوفق لقيامها ويكتب له أجرها وثوابها، رافعين أكف الضراعة بالدعاء بأن يغفر الذنوب ويمحو السيئات، وأن يحفظ وطننا العزيز ويديم عليه نعمة الأمن والأمان والازدهار، وأن يسدد خطانا لخدمته ورفع رايته. كما نبتلو إلى المولى جلت قدرته أن يتقمد أميرنا الراحل الشيخ جابر الأحمد الجابر الصباح، وأميرنا الوالد الشيخ سعد العبد الله الصباح، طيب الله ثراهما بواسع رحمته ومغفرته، ويسكنهما فسيح جناته جزاء ما قدمه للوطن العزيز، وأن يرحم شهدائنا الأبرار وموتانا جميعا، ويعلى منازلهم في جنات النعيم، إنه سميع مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.